الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور أسامة شرف من شرف المعدات وأدوات النسيج. في الحلقة بتاعت النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنتدرب على تنفيذ تصميم البلتك اللي احنا شايفينه أمام حضراتكم. وهنمشي الحلقة هتمشي بالظبط، هنشرح التسدية بتاعته تبقى ازاي وازاي افهمه، وبعد كده التصميم وازاي انقله وازاي اصمم بعد كده لوحدي. تصميم البلتك يعد النقش باستخدام السدة الزائد. يعني الازرق ده مثلا عندي يعتبر سداء زائد، لو انا شلته مش هتتأثر الارضية بشيء خالص. لو جينا بصينا هنا على السدة بتاعنا، ده عبارة عن التسدية او اللقي اللي خاص بتصميم البلتك اللي احنا شايفينه دلوقتي. هنبص عبارة عن صفين، ادي صف وادي صف. الصف العلوي بيمثل خيوط السدة المتصلة بالنير اللي هو بالاتش او بالنون، اللي هي عندنا في الوضع ده اللي هي ديت. دي خيوط السدة المتصلة بالنير. لو كنا بصينا كده سريعا هنتلاقى 1 2 3، ادي 1 ادي 2 ادي 3، وبعد كده في البرتقاني، وبعد كده في 2 ازرق. طبعا الورقه ابيض واسود فمش مش باين، ولكن نقدر نقول ان ده بلو وده اورنج. تمام. هنلاحظ ان انا عندي خيوط الاورنج 1 2 3 4 5 6 7، اللي هي هنا 1 2 3 4 5 6 7. دول متصلين بالنير اللي هي بتسمى الاتش او النون. المجموعة اللي تحت هي خيوط السدة اللي مش متصلة بالنير، اللي هي شايفينها فوق دول، اللي احنا بتاخد حرف اليو او في بعض المراجع بتاخد حرف الاو اللي هو اوبن ثريد، واحنا في اللغه العربيه بتاخد حرف باء اللي هو بدون اتصال بالنير. برضو لو جينا بصينا هنا 1 2 3 4، لو جينا عدينا الخط دي 1 2 ادي 3 ادي 4، يليها مباشره البرتقاني ثم 2 ازرق وهكذا. عدد خيوط البرتقاني 1 2 3 4 5 6، ادي 1 2 3 4 5 6. في عندي 6 في الطبقة اللي مش متصلة بالنير، وفي عندي 7 في الطبقة المتصلة بالنير اللي هو الاتش واليو او النون والبي. ال6 وال7 دول اللي هو بيمثلوا 13 خيط اللي هم لونهم برتقاني عندنا، اللي هو بيمثلوا مسيرة زائد، اللي هو بيمثلوا مين؟ قيمة خيوط الرسم او الباترن يلا، اللي هي خيوط خيوط اللي هرسم بيها. اما الخيوط الزرقاء فبتخشش في موضوع الرسم خالص، ولكن هي بتمثل ارضيه فقط. لو جينا بصينا للشكل ده، الوحده ديت هي الوحده التكراريه للبلتك. دي الوحده التكراريه للبلتك، يعني لو انا عاوز بلتك 13 دي بتتكرر 12 مره زائد واحده وهكذا. تعال نبص على الرسم تاني ده، هنلاحظ ان الوحده ديت متكرر. ادي 1 هي دي هي دي هي دي هي ديت ودي، ولذلك دي متكررة كام؟ 6 1 2 3 4 5 6، ودي متكررة مرة واحدة، ودي متكررة مرتين، ودي متكررة 3. فممكن ابسط الرسمة ديت بالشكل بالشكل ده. يبقى التصميم ده بدل ما اعمله طويل قوي كده ممكن اخليه بالشكل ده. دوت الجزء ده متكرر 3 مرات، يبقى اكرره عندي 3 مرات. الجزء ده متكرر 6 مرات، الجزء ده متكرر مرة، الجزء ده متكرر 2. عدد خيوط السدة اجمالا كام خيط؟ 49 خيط. يبقى انا عندي 49 خيط للسدة. دايما افضل ان انا عندي هنا في السدة اول واحده واخر واحده يكونوا يا اما يكونوا متصلين بالنير او مش متصلين. يعني دايما التصميم بتاعي بزود خيط
في الجنب، بحيث ان هو في الاول يبقى الاول زي الايه زي الاخر ويجسد. طبعا مش شرط، ولكن التصاميم اغلبيتها بتكون بالشكل ده، تصاميم متماثله عندنا. طبقه السدة اللي هي فيها 6 خيوط رسم هنسميها الطبقة الزوجية. طبقة السدة اللي فيها 7 خيوط سدة رسم هنسميها الطبقة الفردية. هنلاحظ ثاني في الشكل اللي عندي بتاع التصميم ان انا عندي المربع ده سميك تخين عرضه، ولذلك السدة اللي بيتحط هنا او السدة الرسمي بيكون ايه زوجي، اللي هو الباترن يارن بيكون اسمك ثيك اسمك. وخيط الباك جراوند الخلف اللي بيبقى ايه خيط ارفع او اخف عشان الرسمه تظهر وتبقى باينه عندنا. ده بالنسبه للتسديه بتاعه البالتيك. طبعا لو احنا غيرنا الست دي مثلا وخليناها اكس 3 وبعدين اكس وليكن 4 وبعدين اكس 1 وبعدين اكس 3 2، ده هيديني بالتيك كام؟ ده 4 اللي هو 4 في 2 اللي هو بيساوي 8 زائد 1 اللي هو بيبقى بالتيك كام؟ 9. طيب لو كان 3 اكس 3 يبقى 3 في 2 ب7 زائد 1 بالتيك 7 وهكذا. يبقى انا عندي التصميم ده اقدر بالشيء، لو انا فهمت الرسمه دي اقدر اغير عدد خيوط الرسم زي ما انا عاوز بناء على الرسمه اللي انا عاوزها. تعالى نبص على التصميم اللي احنا في صدد تنفيذه. لو لاحظنا ان الموتيفز ديت او الايقونه دي او الوحده الزخرفيه اللي عندي دي هي بتمثل الشكل ده من 1 ل 13. يبقى انا الرسمه دي قدرت ارسمها على 13 عمود. ال 13 عمود ليه اسمه بالتيك 13؟ علشان قلنا فيه كام؟ 13 خيط رسم. الرسمه دي جايه من كتاب اسمه ذا ويفرز انكل باترن دايركتوري، الكاتبه اسمها ان ديكسون. رقم الصفحه 77 2 ديت، لان الصفحه فيها اكتر من تصميم وده اخر تصميم رقم 2. شركه اللي انتجت الكتاب اسمها انترويف. انا استخدمت هنا قطن رقمه 8 على 3، او زي ما احنا قلنا في الحلقه الاولى ان انا لو انا عملت الخيوط جنب بعض هكتشف ان انا عندي 12 خيط على السنتي الواحد. خيط الخلفيه استخدمته ازرق، خيط الرسم استخدمته اورنج. عدد الخيوط كام؟ قلنا 49 خيط. الشريط هيطلع عندي هنا عرضه كام؟ لو جينا بصينا كده وضميت الخيوط زي ما احنا عملنا على المسطره هتلاقي تقريبا 21 مللي. يعني نعكس كده عشان تبان شويه. ماشي. ادي سنتي 2 وفي مللي، هو تقريبا 21 مللي عندي عرض الشريط. ده العرض النظري، ممكن يكون اقل شويه او اكتر شويه، ولكن احنا هنحاول نحافظ على 21 مللي اثناء التنفيذ. نبدا نراجع كده. نبص كده على النور عندي. ادي النور متسادي. انا طبعا نفذت حته عشان بس نشوف ظهرها عامل ازاي. ادي الطبقه اللي هي اللي بتتحرك فوق تحت، ودي الطبقه بنسميها الطبقه الزوجيه علشان فيها 6 خيوط، ودي الطبقه الفرديه اللي عشان تخليها فيها 7 خيوط رسم. هنبدا مع بعض. لو جينا بصينا في الحته ديت كده اهم، دي الطبقه الزوجيه ودي الطبقه الفرديه. هنلاحظ تضرب 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 رسم. البداية دايما
طرف الخيط الزائد بندخله تاني معايا علشان ما يمثلش. نقيس هنا ازيد شويه، لسه اكبر شويه، محتاج يقل. نراجع تاني. تقريبا انا كده وصلت للعرض المناسب عندي. اضغط بس ايه ضغط علشان اتاكد ان انا سليم. نعدي. طبعا عدت منها قوي، مش مشكله. ننزل. كل دي بس يا دوب مدخل الايه الرسمه اللي عندي اهيت. اتاكد تاني ان انا تحضيري سليمه. ماشي، نشيل دول ونقطع الفتله دي خالص كده. انا ايه عندي اقدر ابدا، لكن هناخد 4 صفوف. طيب قبل ما نبدأ الرسمة نعرف معلومة كده صغيرة. أنا أضغط ده قد إيه؟ يعني كمية قد إيه بتاعت الضغط كده مثلا، ولا كده، ولا يعني قد إيه أضغطها؟ أحسبها إزاي أو أعرف أنا شغلي سليم إزاي؟ لو جينا بصينا هنا كده لو الطول ده من هنا لهنا، خد بالك أقصر من ده، يعني معنى كده الضغطة دي كانت مفتوحة، بس الضغطة دي كان فيها خيطين اللي هم بتوع الديل بتاع الخيط، فخلينا مالناش دعوه دي، خلينا دعوه دي. الطول من هنا لهنا اللي هو الطول ده افضل قيمه له ان هو يكون سمك خيطين مع بعض اهو. لو جينا بصينا كده اهو، ده القيمه المناسبه للضغط. لو انا ضغطت مفتوح كده مش هيضغط، فانا بضغط وعينيا بعد كده تدرب تعرف قيمة الضغطة المثلى قد ايه. اضغط كده. طبعا المكوك عندنا هنا هتلاحظ ان هو ايه في جزء حاد. الجزء الحاد ده ممكن ارفع السدة وانزل بيه لغاية ما الضغط تيجي عندي مناسبة، وبعد كده اشد. وانا بشد كده دايما عيني على عرض الايه، عرض الشريط تاني اهيت. تمام، نراجع. تمام، 21 مللي اهي عندي كده. يبقى انا ايه مظبوط. ممكن ابدا الايه التصميم بتاعي. طيب ابدا من انه يعني هبدا في اي اتجاه، الاتجاه ده ولا الاتجاه ده؟ لو جينا بصينا ده الاتجاه اللي بنستخدم فيه ايه الزاويه، ده الايفن اللي هو الزاوي، وده الفردي، وده القط، وده الايفن، وده القط. يبقى انا هشتغل هنا الاول، لا ده دوت ايه الفردي، لا خلينا نشتغل زي ما هو بادئ الايه، لان ده الطبقه الايه الفرديه. يبقى خلينا نشتغل كده اهي. يبقى هنشتغل من اللي بعدها ان شاء الله. نبدا بقى ايه نشوف التصميم عندي. بيقول ادي التصميم. بيقول ان الخيط رقم 2 والخيط رقم 4 والخيط رقم 10 والخيط رقم 12 دول ظاهرين فين في الطبقه اللي جايه. يبقى انا ارفع كده الخيط رقم 2 و4 معايا، 6 و8 مش معايا، 10 و12 معايا. يبقى انا هعمل ايه؟ هنزل دي مش عاوزه، وده مش عاوزه. يبقى انا كده عندي الخطين دول بس اللي ايه اللي هيشتغلوا عندي في الرسم. لو جينا بصينا كده هنا
2 4 10 12. 2 4 10 12. اللي انا برفعه او بنزله هما بس خيوط الرسم، خيوط الارضيه. الباك جراوند ماليش دعوه بيها ايه خالص. اشد راعي ان الشد يديني جنب ثابته واعدي الجنب التاني. نرفع خطوه. احنا دلوقتي في الطبقه الفرديه. الطبقه الفرديه اهي. واحد. الطبقه الفرديه انا اسف. الطبقه الفرديه اهي. 1 3 5 7 9 11 13. عندي 3 و5 و9 و11. عندي 1 مش موجودة و7 مش موجودة و13 مش موجودة. يبقى محتاجين ان هم ايه يخرجوا منين؟ من الرسم عندي. يبقى انا هنزل 1 و13 اهو. نزلت انا 1 و13 وهنزل 7 اللي هي فين؟ اللي في النص. لو جينا بصينا المنظر ده، دول اللي هما مين؟ ده وده. ودول اللي هما ده وده. نرفع ونكمل. بعد كده عندي دلوقتي في الطبقة فين؟ أنا عندي الطبقة الزوجية 4 و6 و8 و10. يعني عندي 12 مش موجودة و2 مش موجودة اللي هي الأولى والإيه؟ والأخيرة. تمام؟ نبص كده على الرسمة. نبص كده على الرسمة سوا. لاحظوا 2 3 4 اللي هو في القطر ده هو نفس القطر انه دوت، والقطر ده هو نفس القطر انه ده، والجنب التاني نفس الايه؟ نفس الحكاية. نقيس عرض الشريط نراجع. تمام؟ لسه انا ايه؟ شغال صح؟ يبقى تمام اكمل عادي مفيش اي غلط. وخصوصا في البدايات مهم اوي ان انا اقف وراجع. نطلع بعد كده. عندي ايه؟ 4 و5 و7 و9 و10. لاحظ بقى ان هنا بدأ يخش مين؟ فردي وزوجي مع بعض. يعني بدأت الطبقتين هيخشوا على ايه؟ على بعض. مش مشكلة. احنا خلاص فهمنا الايه؟ الاساس عامل ازاي. اول حاجة دي الطبقة الفردية. 1 و3 مش معايا. ادي 1 ننزلها وادي 3 ننزلها و4 هتطلع من تحت. 4 اهيت هجيبها منين؟ من تحت اطلعها فوق. وهنا 1 بره اللعبة او بره الرسمة. 3 نجيب مين؟ نجيب 4 من الجنب التاني. في ايه تاني حاجة؟ مفيش حاجة تانية كده خلاص اهيت. نبص على الشغل بتاعي. 4 و5 4 و5 6 مش موجودة، 7 موجودة، و4 و5 الجنب التاني. ماشي نطلع. عندي الرسم التصميم بيقول ايه؟ التصميم بيقول لقيت اول حاجة انا في الطبقة الزوجية الايفن. عندي 2 مش موجودة نزلت. 4 و5 و6 مع بعض والعكس الجنب التاني. اول حاجة ننزل الاتنين اللي هي الاطرف بتاعتي. ده كده 4 و6 و8 و10. 4 و6 و8 و10 بناقص مين؟ 9 و5 اللي هي مين؟ ما بين مين ومين؟ ما بين الاول والتاني من اللي ظاهرين دول اهو. اطلعها هنا واطلعها هنا اهيت. قبل ما نشيل نراجع برضو العرض. تمام انا كده شغال عرض 10 على 10 والضغطة ما زالت نفسها هي. يبقى كده ان شاء الله باذن الله الشريط هيطلع فعلا بيرفكت يعني.
نكمل. هنا دي الطبقة الفردية اهي، الطبقة فعلا الفردية اللي عليها دور حقيقي فعلا. عندي 1 و2 و3. 1 و2 ده يطلع، اخلي بالي ان انا ايه بطلع ايه الباترن يارن بس عندي ماشي. بعد كده 4 مش موجود، طبيعي ان هو مش يكونش موجود هنا في الطبقة دي. 5 موجود، يبقى 6 هيطلع و7 هينزل. يبقى نيجي هنا 5 هطلع اللي بعدها على طول مباشرة، وانزل ال7 ديت انا مش عاوزها في هنا في الرسم في المنطقة دي، واطلع ال6 في المكان بتاعها. نكمل. انا عندي دي طبقة الزوجية اهيت اللي هي زوجية. 12 و10 و8 كله موجود، الزوجي ده كله موجود، مش هيشال منه حاجة خالص. 11 و3 بس اللي ايه اللي هيطلع. 11 اللي هي ديت، و3 اللي هي دي. ماشي اللي بعده. الطبقة الفردية القط 1 مش موجودة هتنزل. 3 و4 و5. 4 هتطلع لأنها مش عندي. 4 كام؟ و10. يبقى ايه اللي يلي دي على طول مباشرة اللي هي كام؟ 4 اهي. نفس الحكاية جنب التاني اهو. الرسمة بدأت ايه تظهر زي ما احنا شايفين. اللي بعده الطبقة ديت الايفن اللي هي الزوجية. 12 نزلت و10 و2 و4 نزلوا تحت. يبقى انا لما اطلع كده هنزل مين؟ هنزل خيط الرسم الاول، وهنزل خيط الرسم التاني، والاتنين ايه الاخر نفس الحكاية عليها اللي هي تجيب لي. قلنا ان الفرق ما بين اللحمة واللحمة كام؟ ضعف سمك الخيط. اطلع. لاحظوا بقى ان انا عندي النقطة دي كده الخط ده يعتبر مراية، اللي تحت واللي فوق شبه بعض، يعني المنطقة دي كلها شبه المنطقة دي ايه دي كلها مراية لبعض. تعالى ناخد خط منهم ونشوف بعد كده هنعمل ايه. نفس الحكاية ننزل 3 4 1 مش معايا اهو، 1 مش معايا من الجنبين. بعد كده 3 بعد اللي بعد 3 4 هناخده من الجنبين. بعد كده كله زي ما هو عادي اهو. نطلع. عندي ده اللي هو قلنا هيبقى الايفن 12 عندي، هاخد 11 الله اكبر الله اكبر، ونسيب الباقي كله زي ما هو. نطلع. هنكمل احنا الرسمه بقى دلوقتي، وبعد كده ايه نخلصها ونرجع لكم تاني.
احنا دلوقتي عملنا كررنا التصميم مرتين ورحنا قفلنا. عاوزين نتعلم دلوقتي ازاي نقفل الشغل بحيث لما اقطع ده ما ينسلش مني السيت. بعمل ايه؟ بجيب فتلة زي ما احنا شايفين وبفتح عادي خالص وبعدي المكوك زي كل مرة، بس بعديها ممكن استخدم ابرة مكان اللي انا بعمله ده. تمام، عدينا كده خلاص. ارفع اضغط اشد، النجدة دي ايه موجودة زي ما هي. تمام، بعد كده ارجع تاني واقوم قاطع، بس اضغط الضغطة بتاعت الايه السيدة. شدي. خلاص انا خلصت كده، واقوم مدخل دي هنا اهيت، وابدأ ايه اسحبها عندي اهيت. اتأكد برضه عرض الشريط سليم. تمام، اقطع دي. طيب احنا كده خلصنا الرسمة، بدأنا عملنا بداية، رسمت الشريط بتاعي او التصميم بتاعي، قفلت، اتعلمت اقفل. عرض الشريط سليم تماما اهو الحمد لله. نمشي كده، عرض الشريط تقريبا سليم في كل الاماكن كده، يبقى انا خلصت. طبعا طول الشريط حسب التنفيذ اللي احنا عاوزينه. لو جينا بصينا للظهر، ده بيمثل ظهر الايه، ظهر نفس الرسمه، يعني تقدر تشتغله على جنبين. عادي برضو تصميم له شكل، ولكن عكس التصميم اللي عندي اللي متنفذ. طيب دلوقتي لو انا عاوز اعمل تصميم خاص بيا اعمل ايه؟ احنا اتفقنا ان مهم قوي ان يكون عندي ورقه محفوظه موثقه اكتب فيها. اذا كنت جايب التصميم ده من حد، اكتب المرجع بتاعي عشان حفظ حق الراجل اللي هو عامل التصميم. اكتب النوع الخيط او درجه او سمك الخيط اللي انا استخدمته، سواء بالطريقه اللي احنا اتكلمنا عليها او باستخدام رقم الخيط. لو قدرت تكتب شركه التصنيع ايه هي، اسم الخيط ايه هو، جبته تاريخ كام، اي معلومه هتضيفها هتساعدك، بحيث لو بعد فتره معينه نسيت الخيط ده جبته منين، كان اسم البقره ايه، كان اسم الشركه اللي منتجه ايه، تكتبها. لون الخيط استخدمته في الباك جراوند ولا في الباترن كان ايه هو. لو الخيط على الورقه بتاعت البقره بتاعت الخيط او الكونه بتاعت الخيط، معلومات تكتبها. عدد خيوط السده، عرض الشريط اللي منتج بالكلام ده. لو قدرت تكتب التاريخ بتاع الانتاج بتاعك اكتبه. اي معلومه هتكتبها في الورقه هتبقى مفيده ليك. لو قدرت تصور وتطبع الصوره يبقى كان خير وبركه. احنا اتفقنا في قلنا ان لو انا بشتغل الشريط دايما باخد جزء في الاول بعمله سامبل، وبعد كده بشتغل طول الشريط بتاع السامبل ده. بيديني بعض المعلومات، بيدرب ايديا علشان ما اغلطش داخل الشغل بتاعي. السامبل ده ممكن اقطعها بعد كده وارفقها بالورقه ويبقى عندي ارشيف كامل للشغل بتاعي. طيب ده التصميمات الجاهزه. طب لو انا عاوز اعمل تصميم عندي، ادي مثلا ورقه وعاوز اعمل تصميم. طبعا ده انا طبعا دي من غير من غير التصميم بتاعها، فممكن تغيرها انت. المهم قوي ان اي مربع من دول، اي واحد، اذا كان دي واحد يبقى دي كام، يبقى دي 2. يعني نسبة الطول الى العرض نسبة 2 الى 1. وقلنا الاتنين ديت اللي هي بتمثل مين، خيطين من الشغل اللي انا بشتغله بتاعي. بعد كده برسم الرسمة بتاعتي هنا، وراعي ان يكون اطول طول ما يبقاش طويل قوي علشان ما يحصلش تشييف كبير، يبقى الخيطة عايمة تقدر تتنتش مني اثناء الشغل. ارجو ان الخطوات تكون واضحة، ارجو ان التصوير يكون واضح، ارجو ان يكون صوتي واضح. يعني اتمنى من ربنا ان يجعل الشغل ده مفيد ليكم ولكم، واشكركم، والى لقاء اخر باذن الله في تصميم تاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.